زي ما حكيت عدد ال discs اللي هو استخدمها واللي حولها واللي استوحاها من ال Desert Rose، انا بالنسبة لي يعني بشوفه اكيد اكثر من 70، اكيد اكثر من 100 وحده خلينا نحكي، او من 100 unit هو استخدمهم لحتى يوصل لل concept او لل implementation of his concept. حكيت انه في مكان accessible لل users.